अभी चालू भी करने वाले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बa'du। فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حدثنا فضيلة الشيخ المفتي محمد أطهر الرضاوي حفظه الله وأكرمه في الدارين عن فضيلة الشيخ يونس رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ زكريا رحمه الله تعالى عن والده المولانا يحيى رحمه الله تعالى عن الشيخ علامة فقيه ناصر رشيد أحمد الجلجوبي رحمه الله تعالى عن الشيخ عبد الغني المجدد عن الشيخ أبي سعيد وقال حدثنا خالد أحمد السهر الفوري رحمه الله تعالى عن المولانا مظهر علي الناتوي عن المولانا مملوك علي عن المولانا رشيد الدين الكشميري قال حدثنا الشيخ عبد العزيز عن الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا ولد الشيخ إبراهيم الكردي قال قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي قال أخبرنا الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد بن محمد الرملي عن الشيخ أحمد زكريا بن محمد بن أبي يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حسن العسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجازي عن السراج الحسين بن المبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول عيسى بن إسماعيل الكربي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن المظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد الصرصي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الكربي عن الشيخ الإمام الغلام الحافظ الحجة أبي المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الجحفي اليماني بن البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومهم وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا مهدي بن ميمون قال سمعت محمد بن سيرين يحدث عن معبد بن سيرين عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يخرج ناس من قبل المشرق ويقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يخرجون من الدين كما يخرج السهم من الرمية ثم لا يعودون فيه حتى يعود السهم